انقطاع التنفس أثناء النوم، يا ترى وش علاقته بالأسنان؟ يلا نشوف. هذا اللي يصير بالإنسان لما يتنفس خلال نومه. زي ما أنتم شايفين، مرور الأكسجين من الفم إلى الرئة بشكل طبيعي جدا. في هالحالة غالبا تكون مؤشرات الجسم جدا طبيعية، نبضات القلب طبيعية، ونسبة الأكسجين بعد طبيعية. طيب أجل كيف يصير انقطاع التنفس؟ أحيانا أثناء النوم يحدث نزول بالفك السفلي بسبب ارتخاء العضلات، وبالتالي عضلة اللسان بعد تنزل الأسفل وتسد مجرى التنفس، وبعد عدة ثواني يبدأ الشخص بالشخير، وبالتالي يبدأ يقل مستوى الأكسجين وترتفع نبضات القلب، ومع مرور الوقت ينقطع التنفس تماما. طيب الجسم وش يسوي؟ الجسم يرسل رسالة إلى المخ، والمخ يعطي استجابة سريعة لجميع أعضاء الجسم، ويستيقظ الإنسان من نومه. والشخص اللي يعاني من هالمشكلة راح يلاحظ بعض الأعراض لما يصحى، مثل صداع، أرق، تعب، قلة تركيز، وفي بعض الأحيان ارتفاع في ضغط الدم. من أحد طرق العلاج الحديثة لعلاج انقطاع التنفس أثناء النوم هي تركيبات الأسنان، حيث يتم وضع التركيبة بين الأسنان التي تمنع تراجع الفك أثناء النوم، والسماح بمرور الأكسجين بطريقة سليمة. عش يومك بصحة.